خد يا همام، خربنا كتير. بعتها بدول يا شيخ، حرام عليك، انت مش قلت لي باي حاجه؟ كل مهم، كل جعان تاني يا سلام. اصبر شويه، جوع تعمل ايه؟ بقول لك ايه، وقف اي حد وقول له انت مين وخلصني. والله لو انا هموت معقول كده؟ عيب كده ما صحش. يا عم الشيخ، عم الشيخ. ايه عاوز ايه؟ دي لوكي، احنا غرب مش من هنا. اهلا وسهلا يا اخوي، كلنا غرب على باب الله. انت ما فهمش، انا شيخ العرب حمام، ولد الشيخ يوسف احمد الهواري، ولد الشيخ. انت هتحكي لي تاريخ شجره اللي خلفوك؟ روح شوف لك حيطه قعد تحتها. قال همام، قال همام مين يا ابو عقل موزون اللي يقف في الطريق كده من غير عبايه زي المساليب؟ ده خدامينه انضف منك. انا همام هقول لك، وانا الزناتي خليفه، واحده من الاثنين، يا اما انت حرامي يا اما عقلك خفيف. لا لا، هو همام صح. ايوه صح، ما دام انت شهدتني يبقى هو همام. جرى ايه؟ واحد يفط من اليمين، واحد يفط من الشمال. هقول لك ايه، روح اشرب لك بق ميه ولا دش راسك بدبشايه، خلاص مفيش وراكم غير المجلته. واحد حرامي والتاني عبيط غرب. هتضحك على انت كمان. ناشف قوي يا سلام، عطشان. حاضر يا رب، شوية مية يا رب لأخوي همام. ها عاوز حاجة تاني؟ وقف وقف يا عم السكة، وقف. بق مية لو سمحت. محدش بيشرب من فم القرد. معاكوا حاجة تشربوا فيها؟ في يدينا. ممكن؟ ممكن، اتفضل. الحمد لله، شكرا شكرا. انت رايح فين؟ لسه هتقعد؟ خد. هاخد ايه؟ خد القربة دي، مش شريف؟ لف بيها عن كام بيت دول، رجلي وجعاني. بس انت ايه، مش شربت؟ لف وتعالى وحديك حتة فضة. انا؟ ايوه انت، لا اله الا الله، مش شربت يبقى تروح. حاضر. طب وسلام اخوي؟ لا، سلم اخوك هيقعد في داري يسليني. انت تروح وسلام يقعد. ماشي يا سلام. اتحرك يلا. حاضر يا ابوي.
البركة. الناس ادوني الحاجات دي، انا ما عاوزهاش. لا دول تعبك انت، مش انت اللي شلت القربة وكمان فوقيهم الفضة هي. انت عارف يا سجة مين ده اللي انت شغلته سجة؟ هيكون مين يعني؟ اسكت يا سلام، كفاية قلة قيمة. يا ابوي كلنا اولاد تسعة وخادم القوم سيدهم. طب انتوا تعرفوا انا مين؟ مين؟ انا اللي يشرب من قربتي ربك يحقق سؤاله. هتلاقي حمار مربوط على الطريق، خده وروحوا بيه. سلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مع السلامة يا شيخ العرب. ميه بملح، رجلي ورمت. الحلوان يا سيدي هقول لك. حلوان يا رجلي. مبروك يا شيخ العرب، ربك استجاب وست حبلة. الله اكبر. الحلوان يا سيدي اللي تقولي عليه فضل، وفيهم 20 جرات ليكي، ولنسيم اختك زيهم ولعيالكم ليوم الدين. مبروك يا ورد اليمن، مبروك يا ريحة الخير. الله يبارك فيك، مبروك لك انت. عاتبت ليه؟ ده يوم فرحة مش يوم بكي. كان نفسي انا اللي تقول لي مبروك، كان نفسي اكون انا، لكن ربك شاء والحكم دي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ربك موجود يا صالحه.